أهلا بحضراتكم معانا في قناة الأبيض وحلقة جديدة من حلقات التوقعات، واللي هنتكلم فيها النهاردة عن توقعات المتوقعة اللبنانية ماجي فرح وأخطر توقعاتها اللي مازالت لم تتحقق حتى الآن وتوقعاتها اللي تحققت بالفعل. وقبل ما نبدأ الحلقة ياريت تعمل لايك عشان يوصل الفيديو لكل المتابعين ومحبي التوقعات في العالم، ولو انت جديد معانا ياريت تشترك في القناة وتفعل الجرس عشان توصلك كل الفيديوهات أول بأول. بتقول ماجي فرح في توقعاتها إن 2021 هي سنة كارثية لأن الأحداث اللي حصلت فيها لم تأتي من 1000 سنة، وقالت إنها هتطبع على 20 سنة القادمة فيها الانهيارات الاقتصادية وفيها النزاعات وفيها الحرائق وفيها الوباء اللي اجتاح العالم فيروس كورونا واللي سبب ليه شلل تام في سير الحياة. قالت ماجي فرح إننا مقبلين في 2022 على تغيير كبير في عالم المعلوماتية وعلى تفعيل مواقع التواصل الاجتماعي، واللي بتقول إنها هتلعب دور بارز في 2022 بحيث تكون أكتر تأثير على الشعوب والأنظمة والتطورات. كمان بتتوقع إنها هتحصل مظاهرات كبيرة وممكن توصل لحد العنف، وهيكون في تدهور للأمن في عدد من البلدان، وهتكون في مطالبات من الشعوب بالعدل والمساواة والتوزيع العادل للثروات الاقتصادية والحياة الكريمة والعدالة والكرامة الاجتماعية. وقالت إن المظاهرات دي هتطالب برفع مستوى معيشة الأفراد ورفع حالة الفقر والجوع وتدني المعيشة ليهم والمناداة بالاشتراكية. كمان قالت إن في 2022 هنشهد سعي بعض الأقليات للتحرر ونيل بعض الامتيازات، وهنشوف تغيير كبير في الدول العربية، وهيكون في تدخل من القوى العالمية لإيجاد حلول لتغيير أنظمة حاكمة وأيضا لتغيير حدود الدول وجغرافيتها. بتتوقع كمان ماجي فرح حدوث انقسامات من جهة وأيضا هيحصل تحالفات من جهة أخرى. بتتوقع للولايات المتحدة الأمريكية إن هتحصل فيها تغيرات غير مسبوقة وتوترات وأحداث وتظاهرات ونزاعات بين بعض الأطراف العرقية، وهتحصل حروب أهلية متوقعة جدا في هذا العام. شايفة كمان محاولات من بعض الدول لنيل استقلالها، وبتقول كمان إننا هنكون في حالة مخاض قبل السلام الآتي، واللي أشارت ليه في توقعاتها من عام 2008 لما قالت إننا هنكون نحو مسيرة من نظام عالمي جديد ونحو أيضا ترتيبات يمكن إنها تبصر النور من الآن وحتى 4 سنوات قادمة حتى 2025. وبترجع ماجي وبتقول إن الأوضاع هتتحسن وهينقذ العالم من انهيار كبير، لكن بتقول إن هيحصل قمع شديد في بلدان لكن مش هيطول، ووقتها الدبلوماسية مش هتقدر تظبط الأوضاع، لكن هنواجه تذمر عالمي كبير من الأداء العدواني لدول فاعلة. بتتوقع أيضا إننا هنشوف أعمال عسكرية محتملة مع تجارب هتجرى لصواريخ جديدة. كمان بتتوقع إن الأخبار هتتصدر فضيحة سياسية كبيرة وفيها هتفشل كل الحلول لبعض المشاكل السياسية والاقتصادية. أيضا شايفة حالة من التمرد الاجتماعي والثورات واللي هتصل الأمور لتغيير رؤساء وحكام في منطقتنا العربية. شايفة كمان إن هتحصل حروب أهلية في أمريكا وفرنسا وألمانيا. كمان بتتوقع إن هتشتد النزاعات مع الكيان الإسرائيلي وهتحصل نزاعات من داخل الأحزاب الإسرائيلية وبعضها. كمان بتتوقع إن هنشهد تغيير في بعض الأنظمة أو الحكام سواء لبعض البلدان الأوروبية زي ألمانيا وبعض الدول العربية أيضا. شايفة كمان إن الاقتصاد العالمي هيتوصل لقوانين جديدة وإجراءات عالمية حازمة، وده هيكون في نهاية 2021 وبدايات 2022، وهيحصل تغيير في أمور كتيرة في الحقل الاقتصادي. بتتوقع كمان إننا هنشهد مسيرة نحو تغيير النظام العالمي لأن في أحداث هتترك بصمتها على السنين 20 القادمة. من أبرز كمان التوقعات اللي بتتوقعها حدوث تغيير حقيقي لانقلابات وانقسامات شديدة واجتماعية،
وده طبعا شفناه اتحقق عدة انقلابات حصلت، وكان آخرها انقلاب السودان. بتقول كمان إن في مقابل الأحداث السيئة دي هيتم التوصل لعلاجات لبعض الأمراض، واللي هتكون نقلة كبيرة في المجال الطبي، وده شفناه بالفعل اليومين دول من إتاحة عدد من العلاجات لعلاج فيروس كورونا. قالت واللي هتكون ليها نقلة كبيرة في المجال الطبي، والطب البديل هيكون ليه كمان حجم كبير في حياتنا، وهيلجأ ليه الناس أكتر من أي سنة مضت. من توقعاتها أيضا إن أوروبا مش هتنجو من الانهيارات الاقتصادية والركود الكبير، وده هيؤدي لثورة وتمرد وشعور بالعجز، واللي هيدفع الشعوب لتبني أفكار جديدة. كمان هيحصل تطرف وتفاعل مع أحداث مفاجئة وصادمة، رغم إن المناخ هيكون أقل ضغط في 2022 وأكثر ارتياحا ولو بشيء بسيط. من توقعاتها كمان إن هتسود روح الإنسانية والتعاطف والتعاضد بين الشعوب، وقالت إن ممكن نساهم كلنا من أجل تخفيف الآلام وأعمال الخير للشعوب الفقيرة واللي بتحتاج لمساعدات سريعة. كمان بتتوقع إن هتحصل عراقيل وانتفاضات وقمع حريات، وأيضا شايفة حدوث هزات أرضية وفيضانات وحرائق، وده اللي فعلا تحقق في عام 2021. كمان شايفة إن بتخشى من سيناريو أسوأ للحدوث في 2022، إن يحصل وباء شديد أشد من فيروس كورونا أو وباء أشد وأخطر منه. بتتوقع كمان ماجي فرح حدوث تغييرات جذرية وغضب للشعوب. كمان شايفة إن هيحصل تصرف متهور من بلد ما أو رد فعل عامة هتؤدي لأزمة أو توتر ونزاعات ومشاكل سياسية وانقلابات وثورات، وده هيؤدي لاندلاع حرب في بعض الأماكن أو هتسود حرب أهلية بين الطوائف، ويمكن أن تتغير أنظمة سياسية أيضا، والشعوب اللي بتشتكي من الإجراءات اللي هيتم اتخاذها للتغلب على بعض الأوضاع السيئة. كمان بتتوقع بالنسبة للدول الأوروبية أحداث سيئة وفضائح واغتيالات في بعض البلدان. هتحصل أيضا مواجهات بين الإسرائيليين وبعض المقاومين الفلسطينيين في قلب إسرائيل، وانتفاضات وارتباكات في اسكتلندا واغتيالات في دول أخرى. كمان بتتوقع أن إيران هتدخل في الفترة المقبلة في مرحلة ضبابية وهتاخد قرارات مصيرية. من توقعاتها كمان أن هتحصل في دول سوريا والعراق ولبنان والكيان الإسرائيلي عنف وانقلابات وثورات. كمان شايفة أن المملكة العربية السعودية هتشهد توتر وهجوم عنيف وتهديد والنزاعات على مدى عدة أشهر. شايفة كمان بعض التحالفات الأوروبية بتنفك وضغط سياسي كبير على الولايات المتحدة. كمان بتتوقع أن هنشهد على دفاع منظمة في العالم وتصميم على الخروج من الأزمة وتضامن وشراكة وحلف. كمان بتتوقع أن العالم هيتوصل لحلول وهيخف الضغط عليه قليلا. شايفة كمان أن هتحصل سقوط لطائرات أو حوادث أمنية كبيرة. أيضا بتتوقع أن هتحصل حروب صعبة ومواجهات قوية، واللي هتتطلب تضامن عالمي وتأقلم مع التقنيات الجديدة، ويمكن تغيير وجه العالم كله، لأن في حاجات هتزول تماما وهيحل مكانها أنظمة وطرق حياتية عالمية جديدة، والوضع هيكون مغاير تماما للي احنا نعرفه. كمان هتحصل علاقات جديدة بين بلدان، مفاجآت كبيرة في المجال ده، وهتحصل تراجع لبعض القوى للدول الأخرى وتحرر على إثر تطورات ومفاجآت هتحصل على أثر صدمات وصدامات. دي كانت كل توقعات الفلكية الشهيرة ماجي فرح لعام 2022 والتوقعات اللي تحققت أيضا. قدمت فيها رؤيتها للأحداث وللدول وإيه ممكن يحصل في الفترة المقبلة. طبعا دي مجرد توقعات مش تنبؤات، لأن مفيش حد هيقدر يتكهن أو يتنبأ بأي شيء، لأن العلم عند الله وحده سبحانه وتعالى، لا يعلم الغيبيات وخفايا الأمور والأحداث إلا الله سبحانه وتعالى، تبقى مجرد توقعات.
بشكركم جدا على حسن متابعتكم، ما تنسوش تعملوا لايك والاشتراك في القناة، وهنستنى تعليقاتكم، ودمتم بكل الخير والحب والسعادة.